وطني. سلام. سلام. الآن مع شعر ترحيبي يلقيه الشبل فهاد فيصل الحربي من مدرسة عبد المحسن البدر الابتدائية بنين. شهديكم سوى حب بدون حدود، أنا وشلون أبثدي الورد وانتو الورد قدامي. سلامتكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الأجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن في حياة الأمم والشعوب أياما لا تنسى، وإن يوم رفع العلم أعظمها لما له من معاني وطنية عظيمة،
وإنها مناسبة عزيزة على قلوبنا أتاحت لنا جميعنا الفرصة أن نجتمع اليوم للتعبير عما نشعر به من فخر وعزة وحب لبلدنا الحبيب الكويت ولحضرة صاحب السمو الأمير حفظه الله ورعاه. بفضل الله سبحانه رفع علم الكويت الغالي ليرفرف خفاقا في السماء معلنا بدء احتفالاتنا بالأعياد الوطنية لهذا العام. إن رفع علم دولة الكويت اليوم في جميع أنحاء الدولة في توقيت واحد إنما هو تجسيدا حي لوحدة الوطن والتماسك، وله دلالة ومعنى كبير هو الوقوف وراء أميرنا ووالدنا وراعي نهضتنا حفظه الله، وتعبير صادق عما يكنه شعب الكويت من محبة صادقة لقيادتنا الحكيمة. لقد توحدت قلوبنا اليوم حول علم بلدنا معلنين تجديد ولائنا وحبنا لوطننا الغالي والتفافنا حول أميرنا حفظه الله ورعاه. لقد مرت علينا العام الماضي أحداث عديدة لم تزدنا إلا تماسكا ووحدة وولاء للوطن الغالي، فأوصيكم ونفسي بالحرص على حماية أمن الوطن وصيانة وحدتنا الوطنية حتى تظل الكويت دائما أبدا واحة الأمن والأمان وأرض الخير والعطاء والملاذ الآمن لكل ملهوف. فالكويت أرض حاضنة لشعوب وأمم وحضارات من كل بقاع الأرض منذ نشأتها الأولى وإلى يومنا هذا. وبهذه المناسبة أتوجه بالإصالة عن نفسي وبالنيابة عن أبناء محافظة العاصمة بالتهاني والتبريكات لصاحب السمو أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح حفظه الله، ولسمو الشيخ نواف الأحمد الجابر ولي العهد الأمين، وللكويت حكومة وشعبا سائلا المولى العلي القدير أن يعيد علينا هذه المناسبة العطرة وكويتنا الحبيبة بألف خير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأن يحفظ بلدنا الكويت، وأن يديم علينا نعمة الأمن والأمان في ظل قيادتنا الرشيدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.